الحمد لله من انا وصغير. جربت اتغير وغير كم صفة بشخصيتي ما بيعجبوني، بس ما قدرت. يمكن الناس بتحبني لاني هيك. الحمد لله على هيك نعمة، وبأكد لكم انه بعدني لهلا. يلا يلا منشوفكم بعد كم سنة، ان الله راد رح كون.